البحر. شوفوا كل هالأغراض حق البحر. تخيلوا الساعة كم الحين؟ الساعة 6 الصبح. الساعة 6 الصبح. يلا شباب دخلي الأغراض. يلا نروح البحر. اليوم نقعد بالبحر 24 ساعة. متحمسين وايد. نحن نحب البحر وايد صح شباب؟ صح. تتوقعين بيكون صعب أو سهل؟ أكيد سهل. سهل؟ يلا نروح البحر. يلا أول شي بنجهز الأشياء. يلا. أوه وايد حلو. جبنا طوافات بعدين بننفخها. هذا بوبكورن وهذا على شكل كوب. مستعدين تشوفوا النتيجة؟ 1 2 3 ترى. واو. يلا نروح نسبح. 1 2 3 تعال والله خايفة. والله أنا أخاف من الموت ترى. شوفوا هذه شوفوا نظارة سباحة. تبى تحب النظارة سباحة صح. لونها فسفوري. يلا نروح نغوص. يلا غواصة. الحمام وصعت نفسها كلها. شايفة كيف الطوافة؟ وايد حلوة. يلا دوري. نفس زمان. أوه. الله. شو الدونت؟ دونت في البحر؟ جنن. جو يجنن. استرخاء صراحة البحر. حمام وصعت خلاص. شبه تشرب ماي لأنها شربت ماي ملح يا حرام. وضيعت الطوافة الله يهديها. يلا نقول بعدها هناك. قررنا نفطر. جبت صحن وكرون فليكس. يلا الحين بفطر كرون فليكس. أنا بفطر توست. شايفة كيف الأكل؟ حلو. شفا شو شو عشان نسوي تحدي البحث عن الكنز. لا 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 لا. هالكنز في داخل شيء ثمين. اوكي انا بروح ادفناه في الرمل وانت عليش انت جدي. اوكي انت تخبي هنا تحت الشجره لا تشوفين. قولي والله ما تشوفين. يلا بروح اخبيه. يلا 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 راح اخبيه. وين اخبيه وين؟ خلاص قررت اخبيه هني بعيد عن شفا. شوفوا شبه هناك بعيده. انا بخبيه هني. يلا يلا بخبيه. يلا نحن يلا يلا دخله. شوفوا يلا خذي 1 2 3 يلا روحي ابحثي. يلا 5 دقائق انت شوي. هني تتوقعين المكان؟ ما في شيء. يلا دوري مكان ثاني. يلا ما في. يلا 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 دوري. باقي لي الشباب 3 دقائق. يلا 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 دوري. يلا قربتي على فكرة. يلا شو دوري. ما زي في كل مكان حفرت ما لقيت. يلا باقي 10 ثواني. يلا بسرعة بسرعة. لقيتي؟ يلا يلا طلعي. تبى لقيت الكنز. يلا شوف رسمتين. مبروك شباب. راح تخبيه. شوفوا المريحانة. واو مريحة. واو شو شكلها. الصنارة. شوف الصنارة. اوه طارت. شوف الصنارة أول مرة أمسكها. واو شوف الصنارة
بنروح نصيد سمك، تتوقعين نلاقي سمك؟ ما اعرف لان الماي كلير وايد اكيد بيكون في سمك. شوفوا الطعام، سمكة صغيرة. قاعد ننتظر تيجي سمكة ونصطادها. في سمكة كانت في الطعم. في سمكة كانت الطعم وراحت. اوه ماي جاد. حطينا طعم ثاني. يلا 1 2 3 جو. يلا نستنى. حركي يمكن في سمكة تيجي. شبه جابت كرسي جلست، يمكن تلاقي سمكة. يلا يا رب شبه تلاقي سمك. يلا يا رب تلاقي يا رب. لقيتي شيء شباب؟ لقيتي شيء؟ قعدنا نص ساعة ما لقينا سمك. تخيلوا ما لقينا ولا سمكة. نارة على الفاضي. نفخنا الفشار. شوفوا نفخنا الفشار. يلا استحملنا. يلا. حتى اللي في مسك يعني. 1 2 3. واو بيجينا الفشار. شوفوا نايمة فيلا. حبيتي؟ شوفوا شفا. حبيتي؟ نلعب لعبة صحن الطائر. واو يلا. على شكل ووتر ميلون. واو. يلا 1 2 3 امسكي شبه. ووو زين شاطر. يلا دوري. بسم الله. اوه يلا ماي تيرن. يلا 1 2 3. شفا. يلا طلع. براويكم شيء 1 2 3. قررت اسوي قصر. بحط فوق ماي عشان ما يطير. مقلوبة. فشل. 1 2 3. لا. شوف 1 2 3. حرام راحوا. قررنا نسبح لأن الحين الساعة تقريبا 12. اوكي؟ الشمس وايد قوية. صح. كيف الجو حلو؟ شفا رمان يبرد عليك. الله. أنا شوية طلعت الشمس صار شوي حار صح؟ شباب شو رايك تفنش بالرمل؟ اوكي. حلو الفكرة؟ شوفوا شبه بنتها بالكامل. كيف الشعور؟ مو حلو مطلع. مو حلو ابدا. بطلع. 1 2 3 اطلعي. شوفوا صرت كلني رمل. اوه ماي جاد. يلا اسبحي. يلا. شفا جبت كرة. يلا الحين دوري. شوفوا هاي الصخور فيها كائنات حية صغيرة. شباب شو تتوقع نلاقيه؟ حلزون؟ يلا نشوف. شوفوا شباب جمع حلزونات. والله قاعد يمشون في ايدي. شوفوا كمية الحلزون البحري. تخيلوا ها كلها حلزون. شباب خايفة تعلقت هناك. تعالي. يلا ايوه. خايفة تطيح. شوي يلا. بنلعب هذا بيتش بول. بيتش بول. مستعدة شباب؟ جو.
شفا واو هذا يلا جبناهم مسدسات مائية. يلا يلا شفا مستعدة؟ شباب بتطير طايرة ورقية شرع. يلا 1 2 3 جو. اوه شوفوا طيرتها. واو جنة. شوفوا وين طارت. اوه اخر شيء شوفوا تطالع. شوفوا هذا نفاخية على شكل مجراه في البحر. اوه شوفوا الدنيا ظلام الحين. نحب ندخل الخيمة ناكل سناك ونستمتع صح؟ صح. نتدفى لأنه وايد برا برد. برد كأني في الثلج. شوفوا صار ظلام. الحين قررنا نسوي العشاء. شوف فتحنا النار. شوفوا جابت نقانق. تتعشى نقانق صح؟ صح. يلا بحط المقلاة. برد عشان شي لبس جاكيت. شفا لبس جاكيت من البرد. تخيلوا. يلا احنا ناكل احلى نقانق ونعيد شفا. نطبخ النقانق. يس اخيرا. يلا حطيهم في الصحن. شاطرة. يمي. وشكله يمي. بسم الله. صحتين. لذيذ؟ المشكلة الدنيا برد. صح وايد برد. بالذات نحن كنا متسبحين الصباح. صح. يمي يمي العشاء. شو ظلام. اهم شيء انه ريلاكسيشن صح؟ تعالوا شوف نرجع لكم. باكل سناك. يلا ندخل الخيمة مالتنا ناكل سناك. السناك. شوفوا السناك جبناه. الرياح برا قوية. اسمه صوت الرياح. والموج. ايه. باكل كوكيز. احلى شيء الكوكيز صح؟ مع البحر يطلع حلو. بسم الله. ميني صغير. الدنيا برد. والله وايد برد. باكل شيبس الحين. يلا. شبع عصير ليمون. منعش للبحر يخف كل ساعة. يلا شبيبة. برد ظلام. برد. بروح شوي عند البحر. بنروح شوي عند البحر نشوفه هو ظلام. اركضي اركضي. شو شوفها؟ برد. شوفوا البحر. واو سبحان الله. شفا لا يطلع لنا قرش ولا حوت. لا. سبحان الله. اوكي شفا كيف الاجواء؟ باردة؟ ايه. والبحر. واو ظلام. الحين قررنا نقول قصص رعب صح شفا؟ صح. شفا تحب قصص رعب. يلا قولي لنا قصة. كان في يوم من الأيام ايه كانوا ناس في البحر وحيدين. اوكي. بعدين طلعت لهم جنية البحر. عرفت منه. أروى. كل 24 ساعة تسوي لنا مقلب. كل ما نقول قصة قبل النوم نسوي لنا مقلب صح؟ خلاص الله قررنا ننام. يلا شفا بتنام. أول مرة بتنام في البحر صح؟ صح. وحيدة بروحها. يلا نايم. خايفة؟ يلا بسم الله وخلاص. يلا شفا اقري الأذكار ونامي أوكي؟ اوكي. يلا مع السلامة. باي. شوفوا شرقة الشمس. واو شوفوا البحر كيف حلو جنة. يلا بروح اقوم شفا. شفا قومي.
شرقت الشمس نعم البحر الساعة 6 الصبح. هاي اطلعي اطلعي مو مستوعبة انها في البحر. تعالي الساعة 6 الصبح نحن في البحر. واو الجو يجنن. يلا اركضي في البحر يلا بس ممنوع تسبحي. يلا اركضي. واو منظر يجنن. وبس هيك في اليوم ان شاء الله عجبكم. مع السلامة باي. نحبكم. شباب كيف كان تحدي 24 ساعة في البحر؟ وايد حلو. استمتعت فيه؟ هيك